السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكر السيد عبد العزيز أمجان رئيس المجلس الجماعي لولاد برحيل على الاستضافة. أولا قبل كل شيء تحدث جريدة أسرار باريس بحلتها الجديدة عن يعني بطاقة تعريفية مسخرة. من هو السيد عبد العزيز أمجان؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. بداية كنرحبوا بكم في المقر ديال الجامعة ديال ولاد برحيل، خصوصا بهذه المناسبات الطيبة المباركة، المناسبة ديال الحدث ديال المسيرة الخضراء والحدث ديال عيد الاستقلال، والحدث الأكبر كذلك هو التحرير ديال المعبر ديال القرقرات. ويعني الحمد لله المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها. بالنسبه لعبد ربه الضعيف عبد العزيز أمجان هو الرئيس جامعه ولاد برحيل، وهو خريج جامعه القاضيات كليه الحقوق. يعني كنت في الجامعه كنت متابع العلوم الاقتصاديه والمدير الاقليمي لحزب العداله والتنميه. وعبد ربي الضعيف يعني الحمد لله كان لي الشرف انني نكون مؤسس ديال هذا الحزب في هذه المنطقه هذه منذ بدايتي، منذ 1997 في هذه المنطقه هذه. حنا الحمد لله كنا كنشتغلوا على اساس ان هذا الحزب هذا تكون له موطئ قدم، لانه ما كانوش الناس كيعرفوه حتى 97 فاش تاسس، ثم 2002 2003 الى اخره الى المرحله الحاليه. حنا الحمد لله وكنا خدمنا في الجمعيات في هذه المنطقة هذه، جمعية الآفاق، جمعية تكافل الأعمال الاجتماعية وإلى آخره. تقريبا هذو هما الخطوط الرئيسية. متزوج وأب لثلاثة أطفال، مريم وعمر وعمران. الله يصلح لكم وليداتكم. هذا هو تقريبا. بغيناك تكلم لنا على 3 محاور أو 4. المحور الأول النظافة والبيئة، تواصل الخدمات القرب، المشاريع والأوراش التي استفادت منها الجماعة، وما هي المشاريع المتبقية. أولا تحدث لنا على النظافة والبيئة. شكرا. بالنسبة لهذا السؤال فكما تعلمون يعني بالنسبة لنا منذ بداية هذه الولاية يعني ما بديناش العمل ديالنا هكذا اعتباطا، وإنما منذ بداية سنة 2016 اشتغلنا على اساس برنامج عمل ديال الجامعه، لان الجامعه ما يمكنش غادي تدبر انت الشؤون ديال الالاف المؤلفه ديال الساكنه ويعني وتخبيط خبط عشواء وفقط يعني كدير التقادف الذهني في المشاريع، وانما خدمنا على اساس برنامج عمل. هذا البرنامج عمل هو هذا، وهو الوحيد تقريبا مع برنامج عمل ثاني او ثالث ديال الجامعات اللي تم التأشير عليه من طرف السيد العامل الإقليم. وهذه التأشيرة ديال العامل الإقليم نظرنا لبرنامج العمل ديالنا الأول ما حصلناش على التأشيرة ديال السيد العامل الإقليم، وخدمنا عاد درنا للتحيين، ولذلك هذه هي النسخة ديال التحيين. ولذلك درنا برنامج عمل دازت نصف الولاية، درنا ليه التحيين ديالو، وفي التحيين ديالو يعني شدينا يعني التأشيرة ديال السيد العامل على برنامج العمل هذا. وهكذا كيكون
يعني البرنامج عندك ممنهج، لذلك اي تقويم ديال العمل ديال الجماعه كيكون استنادا على برنامج العمل. وهذا التحيين اللي درنا ليه يعني هذا تحيين خاص قبل ما ننزلوا في اطار برنامج العمل، وكيتعتبر هذا المحور هذا من المحاور الرئيسيه في برنامج العمل للجامعه وفي الاختصاصات الجامعه، هو القطاع ديال النظافه وديال البيئه. وهذا الجامعه الحمد لله يعني دارت فيه مجهود استثنائي. يكفي انكم تعرفوا انه من قبل ما كانش يعني النظافه كتجمع يعني النفايات الصلبه او التطهير الصلب ما كانش كيتجمع في البلديه الا في جزء من المركز، ماشي حتى المركز، جزء من المركز في الوقت اللي بقات فيه. الاحياء الاخرى ما كانش كيكون فيهم تطهير الصلب، ما كانش كتجمع النفايات، البرج، الشواطات، عين الشيخ، واحد المجموعه من الاحياء هنا عندنا في المركز الى اخره. ولذلك ملي جينا يعني عممنا جمع النفايات الصلبه على كامل التراب ديال الجامعه، بمعنى ان الشاحنات ديال الجامعه كتدور في كل شيء الاحياء بدون استثناء. واحد، جوج، كل شيء البؤر السوداء اللي لقينا حيدناهم. ثلاثه، زدنا كل شيء لان للاسف الشديد الناس باقي خصك معاهم معاناه خصوصا في هذا المجال ديال النظافه، لان يلا كتنقي واحد البلاصه عاد هما كيجيو ثاني كيوسخوها وتنقيها عاد كيجيو كيوسخوها. ولذلك درنا التوسيع ديال العمليه النظافه اللي تشمل كل الاحياء، ازاله البؤر السوداء كلها، ازاله بعض النقاط الاخرى، وفي كل بلايص راه خير ورا البلديه هنا راه كان اكناري راه ما كيخليك توصل للجامع ديال ولاد ابراهيم الا بغيتي توصل تما كله عامر باكناري وعامر. الان خدامين كنفعلوا القرار ديال ازاله الزرب، يعني كي تشوفوا لان للاسف الشديد هو ولاد برحيل هي كانت جامعه قرويه منذ 1992 هي جامعه حضريه، ولكن الى الان كتلقى يعني المؤشرات ديال العالم القروي موجوده، فين ما مشيتي كتلقى المؤشرات، ومن اهم المؤشرات هذا الشيء ديال الزرب، فين ما مشيتي كتلقى الزرب. ولذلك حاولنا اننا الان خدامين في كل شيء الاحياء بشويه لان العمل كثير ومضني ومكلف، ولذلك خدامين تقريبا في واحد المجموعه من الاحياء حنا كنحيدوا هذاك الزرب. واخيرا وهو في الموضوع ديال البيئه هو الموضوع ديال التطهير السائل. هذا مشروع كبير جدا، مشروع استثنائي. من قبل راه واحد المجموعه ديال الازقه راه كدوز وتلقى الماء الصابون غادي، تلقى الماء ديال اللوسخ غادي. الان الحمد لله راه مشروع التطهير السائل خرج بواحد الميزانيه اللي هي مكلفه جدا 16 مليار ونص، وتقريبا غادي يربط فيه ما يقارب 70% حتى ل 80% ديال الديور ديال ولاد برحيل غادي يربطوا بهذه الشبكه هذه. وهكذا الحمد لله كتكون الجامعه قطعه اشواط كبرى في هذا المجال ديال النظافه وديال البيئه. المحور الثاني بغيناك تكلم لنا على التواصل وخدمات القرب. بالنسبه لهذا الموضوع كذلك، لانه هذا دائما يعني في نفس الاختصاصات ديال الجامعه، لانه الخدمات القرب هذو اختصاصات ديال الجامعه، فيه النظافه فيه البيئه وفيه كذلك الخدمات الاداريه. ولذلك فعلنا القرار ديال المداومه في تصحيح الامضاءات، فعلنا قرار ديال المداومه في الحاله المدنيه، بسطنا المصائر، قلنا الى اقصى ما يمكن يعني الزمن فاش كياخذوا الناس التراخيص ديالهم، وذلك بفعل السياسه ديال التفويضات. الناس ما محتاجينش الرئيس في كل مجال باش يبدا يوقع لهم، وانما تم تفويض الاختصاصات، ماشي تفويض الامضاء، تم تفويض الاختصاصات لواحد المجموعه من نواب الرئيس، النائب الاول، النائب الثاني، النائب الثالث الى اخره، النائب الرابع، النائب السادس الى اخره. كل شيء تفوضات ليه الشرطه الاداريه، شي تفوض ليه النظافه والبيئه، شي تفوض ليه التعمير، شي تفوض ليه تصحيح الامضاءات الى اخره. وكذلك تم تفويض الامضاء للموظفين. وهكذا يعني في هذه الخدمات ديال القرب كتلقى الجامعه دائما خدامه من الاثنين حتى للسبت، وتلقى الناس كيشدوا الشواهد ديالهم يعني في اقصر وقت ممكن يدخلوا وياخذوا الشهاده ديالهم. ولذلك انا عيب وعار عمركم انتم كصحفيين دخلتوا للجامعه ولقيتوا الزحامات عند اي مكتب ولا تلقاو الزحام عندي، راه كتدخلوا كتلقاو قدام الباب خاوي كيصفر، كتنزلوا لتحت كتلقاو قدام يعني الرخص الاخرين يعني خاوي. وهذا الحمد لله هذا اكبر انجاز بالنسبه للتواصل. حنا دائما راهنا لاشاره المواطنين يعني مباشره في المكتب او لا في الدار او لا في الفيسبوك او لا في الواتساب او لا. ولذلك اللي ما لقى لك كاع الطريق راه كيجي الفيسبوك كيلقاك تما كيصيفط لك رساله ولا كذا. ولذلك حنا وكنديروا لقاءات تواصليه هكا مباشره معكم، كنديروا لقاءات تواصليه عبر اللايف، اللقاءات المباشره في الفيسبوك الى اخره، وحنا موجودين مع الناس يعني وساكنين معهم
ما ساكنينش حنا في اكادير وكندبروا اولاد برحيل، ولا ساكنين في مراكش وكندبروا اولاد برحيل، ولا ساكنين في تالودانت وكندبروا اولاد برحيل، وانما ساكنين في ولاد برحيل وسط الناس وكندوروا في الطرق وكنتمشاو في نفس الطرق، يعني باش نعرفوا نفس المعاناه اللي كيعيشها الانسان البرحيلي كيعانيها. اول ما كيعاني هو المدبر ديال الانسان البرحيلي، هو الرئيس، هو الباشا، هو كذا. الا تقطع الدوره كتقطعنا كاملين، كيتقطع الماء، يعني ما انتاش. كذلك بالنسبه للخدمات ديال القرب، الخدمات ديال الاناره العموميه، يكفي نعطيكم كمؤشر ان حنا ملي دخلنا على الاناره العموميه راه التكلفه 80 مليون سنتيم. حنا راه الان في الاعداد الميزانيه ديال 2021، في الاعداد الميزانيه ديال 2021 المصالح ديال المكتب الوطني للكهرباء كتقول لنا باللي ان الاستهلاك ديالكم انتم راه 200 مليون سنتيم، يعني من 80 مليون حتى ل 200 مليون. بمعنى هذا كيعطيك مؤشر على عدد المصابيح اللي زدنا والعدد المصابيح اللي ولات كتخدم في الشارع. وباش ما نخليو حنا هذه الفاكتوره توصل بالضبط لهاد 200 مليون، درنا واحد المجموعه من القرارات. اولها الشارع الرئيسي اللي درناه كلشي بالليد، ما يقارب 120 مصباح ديال الليد. كنحاولوا ما امكن ندخلوا هذا الشيء ديال التكنولوجيا في بعض الاعمال، رغم ان هذا مكلف، ولذلك حنا بقينا في 150 مليون سنتيم. ولذلك في الاستهلاك ديالنا اللي درنا في الميزانيه ديال العام الجاي 2021 اللي غنخلصوه هي 150 مليون. بمعنى بالمجهود الذاتي اللي درنا حنا غير ديال توفر بحال رب المنزل، طفي التلفازه، طفي الثلاجات، هذه طفي هذيك كذا باش توفر. ولذلك وفرنا 50 مليون سنتيم عوض اننا نخلصوا 200 مليون ديال السنتيم، راه غادي نخلصوا غير 150 مليون. ولذلك درنا مجهود باش نوسعوا، وفي نفس الوقت كنديروا مجهود كبير كذلك باش في الاقتصاد ديال الاستهلاك. خص الازقه ديالنا يكون فيها الضوء في نفس الوقت، وهذا خص يعرفوها فيها الناس. راه الاناره ديال الشوارع ماشي تكون مشعشعه. شحال من واحد كيقول لك خص الضوء يشعل هنا، الضوء يشعل هنا كذا، ومن بعد راه الناس حدهم من 11 الليل ل 12 الليل. ايوا من 12 الليل دروكا ما كيكون شروق الشمس حتى ل 8 الصباح، ما كاينش شروق الشمس حتى ل 8 الصباح. اذا من 12 الليل حتى ل 8 الصباح هذاك الضوء يتشعشع، يبقى غير هكاك لمن لصالح من؟ راه هذاك حتى هذاك التلوث، راه ما كاينش غير التلوث البيئي، راه كاين حتى التلوث البصري، وكاين حتى التلوث ديال السماء. وهذاك الضوء غير اللي كيبقى شحال هكاك راه يعني كاين تقارير الان انه تؤثر على الطيور المهاجره. ولذلك حنا كناخذوا بعين الاعتبار الناس، ولكن كناخذ بعين الاعتبار. اذا هذا هو بالنسبه لهذا الموضوع هذا، والحمد لله اللي الجامعه ناجحه فيه 100%. بين قوسين في حديثنا عن التواصل تحدثنا في الكواليس عن تواصلكم، سر تواصلكم والنجاح او نجاح تواصلكم مع الموظف. الحمد لله بالفعل. كيفاش كانت وكيفاش لقيتوا؟ الحمد لله هذا الحمد لله كذلك واحد الملف اللي يسر الله سبحانه وتعالى ونجحنا فيه، لان موظفين هذو موظفين يعني عندهم شواهد ديالهم. اقل واحد عنده شهاده البكالوريا، وبالتالي يجب ان يتعاملوا بالاحترام اللازم. واكبر خطا كيديروه الجامعات الترابيه هو انه كيعتبروا الموظفين هو الحيط القسام. كيجي هذاك الموظف كان هنا دير هنا، هذاك الاخر جيبوا لهنا. لا بالعكس، حنا ملي جينا جلسنا مع الموظفين، درنا الهيكل التنظيمي للجامعه، ها المدير، ها رئيس القسم، ها رئيس المصلحه، والاداره المصالح والموظفين عندهم علاقه مباشره مع مدير المصالح. وبالتالي كلها يكون الاحترام ما بين الموظفين والتقدير ديال الرئيس الموظفين. وخدمنا في الجمعيه ديالهم، جمعيه الاعمال الاجتماعيه ديال الموظفين، لان للاسف حتى على مستوى الحكومي وعلى مستوى الدوله الموظفين الجامعات يعني كيعيشوا معاناه. ما عندهمش مؤسسات ديال الاعمال الاجتماعيه كي موجوده في القطاعات الاخرى. كاين مؤسسات الاعمال الاجتماعيه في التعليم، كاينه في القضاء، كاينه في الماليه. بالنسبه للموظفين ديالنا ما كايناش. ولذلك هذا احنا الحمد لله الان الحكومه ديال السي الدين العثماني راه خدامين. كاين مشروع ديال النظام الاساسي ديال الموظفين للجامعات المحليه، الان كاين مشروع ديال مؤسسه الاعمال الاجتماعيه ديال الموظفين. هذا تقدم مهم. ولذلك حنا في الجامعه كنا سباقين اننا نزيدوا ندعموا الموظفين ديالها. ولذلك الدعم اللي كانت كتعطيهم الجامعه ربما كان شي مليون سنتيم، رفعناها ل 7 مليون ديال السنتيم. وكنصيفطوا في سميتو عليه سنويا 3 ديال الموظفين للعمره، كيكون واحد متقاعد وجوج اخرين كيمشيو بالقرعه. 3 سنويا. الان تقريبا راه وصلنا شي 12 واحد اللي 9 ربما مشاو، 3 غادي يمشيو، والعام الجاي ثاني راه غادي يمشيو شي واحد. نقول على اساس يعني ما تكمل هذه الولايه هذه حتى يمشيو على الاقل واحد 20 واحد
العمره. كذلك بالنسبه للتكوينات، يعني كلشي التكوينات اللي كيتدار على الصعيد الوطني اولا على الصعيد العماله كلشي كيمشيو ليهم، زدنا لهم لي بيرمي. كاين عندنا حنا شي 4 ديال المساعدين التقنيين، كاين اللي درنا ليه البيرمي ديال الكاميو، كاين اللي عاونا ودرنا ليه البيرمي ديال الكار، يعني في اطار اعاده التكوين. يعني يكون عندك انت الموظف ديال كل عام والمساعد التقني ديالك، يعني هو كدير به. ولذلك حنا كنستثمروا فيهم مزيان، وفي نفس الوقت هما كيتعاونوا مع الجامعه، ولذلك راه كيقوموا بمجهودات استثنائيه. هذا البرنامج العمل اللي قلت لكم في الاول راه حنا درناه بزيرو درهم. حنا من الجامعات القلائل اللي درناه بزيرو درهم، هذا تدار بالموظفين ديال الجامعه من قبل ديال ذاك المخطط اللي كان في 2009 2015، هذاك تدار ب 20 مليون سنتيم، وهذا تدار بزيرو درهم بالموظفين ديالنا. ولذلك الجامعه كدير مجهودات استثنائيه مع الموظفين، والموظفين كذلك راه كيتعاونوا مع الجامعه وكيتعاونوا مع المواطنين وكيحاولوا يجاوبوا على التساؤلات ديالهم ويقضيوا الاغراض ديالهم في اقرب وقت ممكن. وشكرا.